السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أعزائي المشاهدين طلبة وطالبات الصف الأول الإعدادي جريد 7 السادة أولياء الأمور أهلا وسهلا بيكم في فيديو جديد النهاردة عامل فيه مراجعة شاملة على يونت 1 الجبرا بعنوان Rational Numbers. هراجع فيه أهم النقط اللي بتتناول الموضوع ده وأهم القواعد والقوانين وهحل أهم المسائل سواء Choose Complete على يونت 1 بحيث ان يكون عندك كل المعلومات الخاصة بالوحدة دي واهم الاسئلة اتحلت قدامك. لو انت اول مرة بتشاهدني معاك مستر ايمن ارجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس للكل علشان يوصلك كل جديد والاعجاب بالفيديو، ويلا بينا نبدأ درس النهاردة. اهلا بيكم مرة اخرى اعزائي المشاهدين. هتكلم النهاردة عن اهم النقط اللي موجودة في يونت 1 Rational Numbers Algebra. أول حاجة the rational number is a number that can be expressed in the form a over b where a and b are two integers and b doesn't equal 0. هنا بيقول إن الراشونال نمبر ده عبارة عن أي عدد أقدر أكتبه على صورة a over b بشرط إن ال a وال b يكونوا integers أعداد صحيحة وإن يكون ال b اللي هو denominator تحت doesn't equal 0. ومدينا أمثلة كتيرة على الراشونال نمبرز اللي أقدر أحطها في صورة a over b زي 5 over 7 negative 3 over 8 7. هنا 7 ده integer أقدر أحطه على صورة a over b ممكن أقول 7 over 1 7 over 1 equals 7. عندي 0 برضو 0 over 1 0 over 2 0 over 3 كل ده equals 0 فيكون الزيرو هنا rational number. 4 and 3 over 7 ده mixed number واقدر اكتبه على هيئة a over b عن طريق ان انا اكتبه على الكالكوليتر وادوس equal هيطلع لي 31 over 7. عندي decimal number اللي هو 0.35 ده برضو اقدر اكتبه على صورة a over b هكتبه على الكالكوليتر وادوس equal هيطلع لي على صورة a over b 7 over 20. 43% 43% ده برضو اقدر اكتبه على صورة a over b اللي هو 43 over 100 اقدر اكتبه على الكالكوليتر برضو هيطلع لي 43 over 100 يبقى rational number. واخر example عندنا اللي هو repeating decimal او recurring decimal اللي هو الديسيمال اللي فيه digit بيتكرر، فطالما هنا ال 3 بتتكرر بحط فوقيها بوينت نقطة معناها ان ال 3 هنا بتتكرر. ده برضو هقدر اكتبه على صورة a over b هكتبه على الكالكوليتر 0.3333 واقعد اكرر في ال 3 كده كذا مرة وادوس equal هيطلع 1 over 3 كده بقى على صورة a over b يبقى برضو belong الكيو ان هو اي عدد اقدر احطه على صورة a over b بشرط ان ال a وال b دول يكونوا integers ويكون ال b doesn't equal 0. تاني حاجة عندنا each integer is a rational number with denominator equals 1 وبيديني هنا ملاحظة ان ال z subset من ال q. set of integers is subset of set of rational numbers. معناه ايه الكلام ده؟ معناه ان اي عدد integer اي عدد صحيح زي 7 زي 5 زي 8 زي نيجاتيف 7 زي نيجاتيف 8 كل الأعداد الصحيحة دي اللي هي الانجرز كلها subset of rational numbers. كل الأعداد دي موجودة جوه rational numbers يعني كل واحد منهم belong rational numbers belong الكيو. فمثلا عندي 8 أقدر أكتبه على صورة 8 over 1 يبقى ده belong الكيو يعني أي عدد integer أقدر أكتبه over 1 فبيكون belong الكيو. For example 7 equals 7 over 1 0 equals 0 over 1 أي integer بيكون over 1. تالت معلومة عندنا بيقول if a over b is a rational number then b doesn't equal 0. أي number belong rational numbers لازم يكون ال b اللي هو denominator doesn't equal 0. فلو هو قال لي إن a over b rational number لازم تكون متأكد إن ال b doesn't equal 0.
For example, if 3 over x minus 5 belongs Q. لو كان ده rational number لازم تكون متأكد إن x minus 5 doesn't equal 0. So x doesn't equal 5. تبقى متأكد إن الx هنا ما هياش 5. ليه؟ لأن قايل لي إن 3 over x minus 5 ده belong Q. فما ينفعش يكون الدينومينيتور تحت equals 0. امتى يكون equals 0؟ اما يكون الاكس هنا equals 5. رابع معلومة عندنا if the rational number a over b equals 0 then a equals 0. امتى الراشونال نمبر بيكون equals 0؟ اما يكون النيوميريتور اللي هو النمبر at the top بيكون equals 0. يعني مثلا زي 0 over 7 0 over 8 0 over 9 كل ده equals 0. ليه؟ لأن النيوميريتور فوق equals 0. For example, if the rational number 3x over x plus 3 equals 0, then 3x equals 0. So x equals 0. هو بيقول إن في rational number 3x over x plus 3 ده equals 0. يبقى لازم النيوميريتور اللي هو النمبر اللي فوق 3x ده يكون equal 0. امتى 3x equals 0؟ أما يكون الx هنا equals 0. ليه؟ معنى 3x يعني 3 times x. امتى يكون 3 times x equals 0؟ اما يكون الاكس نفسها equals 0. فامتى الراشونال نمبر يكون equal 0؟ اما يكون النيوميريتور فوق equals 0. المعلومة اللي بعد كده 0 is additive identity element additive neutral element in Q. بيقول هنا 0 هو المحايد الجمعي. يعني ايه محايد جمعي؟ يعني ملوش تأثير في البلس ولا بيزود النمبرز ولا بيقللها. For example 0 plus half equals half plus 0 equals half. هنا الزيرو ولا زود الهاف ولا قلل الهاف، اما عملت بلس 0 فضل الهاف زي ما هو. فأي راشونال نمبر اعمل له بلس 0 بيطلع نفس الراشونال نمبر. فبالتالي هنا اقدر اقول ان 0 is additive identity element in Q، محايد جمعي جوه الراشونال numbers. The number 1 is the multiplicative identity element multiplicative neutral element in Q. المحايد في المالتيبليكيشن هنا 1 مش الزيرو. الزيرو بيكون additive identity محايد في البلس، انما المحايد في المالتيبليكيشن هو ال1. ال1 ملوش تأثير في المالتيبليكيشن. For example 1 times negative 2 over 3 equals negative 2 over 3 times 1 equals negative 2 over 3. هنا ال1 ولا زود ولا قلل من negative 2 over 3. فبالتالي اي راشونال نمبر اعمل له تايمز 1 بيطلع نفس الراشونال نمبر. فبالتالي نقدر نقول the number 1 is the multiplicative identity element in Q، هو المحايد الضربي في مجموعة rational numbers. المعلومة اللي بعد كده بتتكلم على حاجة اسمها additive inverse، المعكوس الجمعي. For every rational number a over b, there exists an additive inverse to it, that is negative a over b, where a over b plus negative a over b equals 0. بيقول هنا إن أي rational number ليه additive inverse، معكوس جمعي، وبيقول إن أي rational number plus الadditive inverse بتاعه بيدينا 0 اللي هو additive identity زي ما قلنا قبل كده، المحايد في البلس. عموما أي rational number عشان تجيب additive inverse بتاعه المعكوس الجمعي بتاعه بتغير الساين، لو كان positive تخليه negative ولو كان negative تخليه positive. For example the additive inverse of the number 3 over 7 is negative 3 over 7. تعال نعمل لهم بلس كده على الكالكوليتور. 3 over 7 plus negative 3 over 7 equals 0. أي عدد بلس الاديتيف inverse بتاعه لازم يدينا 0 اللي هو additive identity element. وبيدي ملحوظة هنا تحت بيقول note that the additive inverse of the number 0 is itself. طبعا الزيرو ما اقدرش ان انا اغير الساين بتاعت الزيرو، اصلا الزيرو ولا هو نيجاتيف ولا هو بوزيتيف، فالاديتيف انفرس بتاع الزيرو هو زيرو.
في المعلومة دي هنتكلم على المالتيبليكاتيف انفرس وده غير الاديتيف انفرس. مالتيبليكاتيف انفرس هنا بنجيب الريسبريكال بتاع الراشونال نمبر، المقلوب بتاع الراشونال نمبر، انما الاديتيف انفرس كنا بنغير الساين بتاعة الراشونال نمبر عشان نجيب الاديتيف انفرس. انما في المالتيبليكاتيف انفرس بجيب الريسبريكال بتاع الراشونال نمبر، جاست ان انا ابدل النيوميريتور مع الدينومينيتور، بشقلبه. فبيقول for every rational number a over b except الزيرو طبعا there is a multiplicative inverse that is the rational number b over a where a over b times b over a equals 1 the multiplicative identity element. بيقول هنا ان اي rational number طبعا بخلاف الزيرو ان اي rational number ليه multiplicative inverse اللي هو المقلوب بتاعه الريسبريكال بتاعه، وان اي rational number times multiplicative inverse ده هيدينا 1 اللي هو multiplicative identity in Q. For example, the multiplicative inverse of the number 3 over 7 is 7 over 3. قلبه اهو جايب الريسبريكال بتاعه. تعالى بقى على الكالكوليتور اعمل 3 over 7 times 7 over 3 يعني النمبر times الريسبريكال بتاعه النمبر times المالتيبليكاتيف انفرس بتاعه ده لازم يدينا equals 1 اللي هو multiplicative identity element. في بعض الملاحظات على المالتيبليكاتيف انفرس. أول واحدة there is no multiplicative inverse for the number 0 because a over 0 is meaningless. بيقول هنا إن الزيرو ملوش multiplicative inverse. بمنتهى البساطة أنت لما تيجي تقلب الزيرو هو الزيرو المفروض 0 over 1 أو 0 over 2 أو 0 over 3 اقلبه هيديك 1 over 0 أو 2 over 0 أو 3 over 0. ما ينفعش تحت في الدينومينيتور يكون equals 0 ده يبقى meaningless. بالتالي الزيرو ملهوش multiplicative inverse هو الراشونال نمبر الوحيد اللي has no multiplicative inverse. تاني ملاحظة عندنا بيقول the multiplicative inverse of the number 1 is itself. اما تيجي تقلب ال1 اما تجيب الريسبريكال بتاع ال1 اصلا ال1 هو 1 over 1 تيجي تقلب هيبقى 1 over 1 برضو اللي هو equals 1. 1 المالتيبليكاتيف انفرس بتاعه هو 1 وبرضو نيجاتيف 1 مالتيبليكاتيف انفرس بتاعه هو نيجاتيف 1 وبيقول كده the multiplicative inverse of the number negative 1 is itself. يبقى انا عاوزك تفرق ما بين additive inverse و multiplicative inverse المعكوس في الجمع والمعكوس في الضرب. additive inverse يعني غير الساين بتاعت الراشونال نمبر كان بوزيتيف خليه نيجاتيف ولو كان نيجاتيف خليه بوزيتيف. انما المالتيبليكاتيف انفرس يعني هات الريسبريكال بتاع الراشونال نمبر هات المقلوب بتاع الراشونال نمبر ولازم تكون عارف ان اي راشونال نمبر بلس الاديتيف انفرس بيدينا زيرو وان اي راشونال نمبر تايمز المالتيبليكاتيف انفرس يدينا equals 1. المعلومة اللي بعد كده بيقول the number that lays at the middle of the way halfway between the two numbers. لو أنا عاوز النمبر اللي موجود في النص بالظبط ما بين two numbers بعمل إيه؟ أبسط حاجة في الموضوع ده إن أنت تجيب الفيرست نمبر plus السكند نمبر واللي يطلع تعمل له divided 2. For example, the number that lays at the middle of the way between 3 over 4 and 1 over 8 بنعمل ايه 3 over 4 plus 1 over 8 واللي يطلع من ده divided 2 او over 2 فالإجابة 7 over 16. 7 over 16 بيكون في منتصف المسافة ما بين 3 over 4 و 1 over 8 middle of the way halfway. المعلومة اللي بعد كده بيتكلم على the number that lays at 1/3 of the way between the two numbers. عاوز العدد اللي موجود في تلت المسافة ما بين two numbers. فلو كان عاوز عدد lays at 1/3 of the way from side of the smaller number عدد بيقع على تلت المسافة ولكن من النمبر الصغير فبعمل ايه عشان احسب كده equals the smaller number النمبر الصغير plus third times the difference between the two numbers والديفرنس ده لازم دايما اطلعه بوزيتيف يعني احط الكبير ماينس الصغير. او لو عاوز العدد اللي على third الواي على تلت المسافة بس من ناحية الاكبر
فأنا ببتدي بالجريتر نمبر، فبقول equals the greater number وهيكون minus لأنه قبل الجريتر مش بعد الجريتر زي مع السمولر، عشان كده في السمولر عملت بلس، فأنا هنا بعمل minus the greater number minus third times the difference between the two numbers، والديفرنس ده بيكون positive دايما، بعمل الكبير minus الصغير. تعال نشوف أمثلة بكده. For example, the number that lays at 1/3 of the way between 3/8 and -5/6. لو عاوزه from the side of the smaller number، من ناحية الصغير ابتدي بالصغير، الصغير هنا أكيد اللي هو -5/6 plus third واعمل absolute value عشان دايما difference ده يدينا positive 3/8 minus -5/6، فالإجابة هتكون equals -31/72. ولو عاوزه من ناحية الكبير فهقول الجريتست اللي هو 3/8 minus 1/3 absolute value 3/8 minus -5/6، ده هيطلع لي equals -1/36. تعالى هنا نحل أهم الأسئلة بقى المالتيبل تشويس questions. Number 1. If 3/x minus 2 is rational number, then x doesn't equal. طالما قال 3/x minus 2 rational number يبقى لازم الدينومينيتور تحت اللي هو x minus 2 doesn't equal 0. طب امتى x minus 2 ده equal 0؟ أما يكون x equals 2. فطالما قال إن 3/x minus 2 rational number يبقى لازم x doesn't equal 2. ليه؟ لأن لو كانت x هنا 2 يبقى 2 minus 2 0، وما ينفعش إن يكون الدينومينيتور هنا equals 0، بالتالي x doesn't equal 2. هختار هنا 2. Number 2. If 3/3x is rational number, then x doesn't equal. طالما قال إن 3/3x ده rational number يبقى لازم 3 plus x اللي هو denominator doesn't equal 0. امتى 3 plus x equals 0؟ أما يكون هنا x بنيجاتيف 3، لأن 3 plus negative 3 equals 0، فما ينفعش هنا الx تكون بنيجاتيف 3، فالإجابة x doesn't equals -3. Number 3. If x plus 4/x minus 7 equals 0, then x equals. امتى يكون الراشونال نمبر equals 0؟ اما يكون النيوميريتور equals 0، فهنا النيوميريتور x plus 4. امتى x plus 4 equals 0؟ اما يكون ال x equals -4، لان -4 plus 4 equals 0، فبالتالي طالما النيوميريتور هنا equals 0 يبقى الراشونال نمبر equals 0، فهنا x equals -4، فاختار -4. The number that lays in the middle of the way between 1/8 and 7/8 is. احنا قلنا عشان نجيب النمبر اللي موجود في الميدل واي او الهاف واي بنعمل ايه؟ بنمسك الفيرست نمبر بلس السكند نمبر over 2 divided 2. فهنا هعمل على الكالكوليتور كده 1/8 plus 7/8 equals، واللي طلع ده اعمل له divided 2، فالإجابة هتكون half، فهختار هنا half اللي هي letter C. Number 5. The property used in the operation 6/7 times 1 equals 6/7 is closure, commutative, multiplicative identity, multiplicative inverse. هنا طبعا احنا قلنا هنا 1 بيبقى محايد في المultiplication، اي عدد اي rational number times 1 بيدينا نفس الراشونال نمبر، فبالتالي هنا 1 نقول عليه ايه؟ نقول عليه multiplicative identity، محايد في الضرب، فهختار multiplicative identity letter D. Number 6. The number 0.63 as a fraction is. هنا جايب لي repeating decimal بيتكرر، وهنا طالما حاطط بوينت فوق 6 وحاطط بوينت فوق 3 يبقى ال 63 هي اللي بتتكرر 0.636363، ده كل ده على الكالكوليتور 6363 وادوس equal، الإجابة هتكون 7/11 letter B. السؤال اللي بعد كده number 7. The additive identity element in Q is.
المحايد في البلس اللي هو هنا 0، هختار 0. Number 8. The multiplicative identity element in Q is. المحايد في الضرب in Q اللي هو هنا هيكون 1، هختار 1. Number 9. The multiplicative inverse of the number -2/3 squared is. أنا هنا عندي -2/3 to the power 2. أحطه على الكالكوليتر، أكتبه على الكالكوليتر زي كده وادوس equal، هيطلع لي 4/9، وهو عاوز المالتيبليكاتيف انفرس يعني اجيب الريسيبريكال بتاعه اقلبه، فالاجابه هتكون 9/4. Number 10. The multiplicative inverse of the number 0.04 is. هحط على الكالكوليتر 0.04 علشان اخليه fraction او على صورة A/B، هيكون 1/25. 1/25 عاوز اجيب المالتيبليكاتيف انفرس بتاعه، اجيب الريسيبريكال اقلبه، هيطلع 25/1. 25/1 اللي هي equals 25، فهختار 25. Number 11. The multiplicative inverse of the number 1 and 3/5 is. 1 and 3/5 ده mixed number، هحوله لفراكشن على صورة A/B، هكتبه على الكالكوليتر 1 and 3/5 وادوس equal، هيطلع 8/5. 8/5 هو عاوز المالتيبليكاتيف انفرس بتاعه، اقلبه هيطلع 5/8. قلبته لانه عاوز المالتيبليكاتيف انفرس، فاختار هنا letter D 5/8. في نمبر 12 جايب هنا terminating decimal منتهي اللي هو 0.7 plus repeating decimal اللي هو 0.3، وحاطط فوق ال 3 هنا بوينت يعني هي اللي بتتكرر ال 3، وعاوز يعمل لهم بلس. حطهم على الكالكوليتر 0.7 بلس 0.333 لغاية ما تكتب كده شوية حلوين ودوس equal. دور على الإجابة اللي طلعت دي على الكالكوليتر، مش هتلاقيها، هي مكتوبة على شكل mixed number. دوس شيفت و اس دي هيطلع لك على الكالكوليتر 1 and 1/30، هي الإجابة letter D، اختار letter D. Number 13. If x over y equals 1 then 4x minus 4y equals. هو امتى الراشنال نمبر بيكون equal 1؟ اما يكون النيوميريتور equal الدينومينيتور، يعني 3/3 4/4 5/5 كل ده equal 1. فما يقول لي x over y equal 1 معنى الكلام ان x equal y، يعني لما يقول 4x minus 4y هنا 4x هيها 4y الاتنين قد بعض، فلما اقول 4x minus 4y ده هيكون equals 0، فهختار هنا 0. Number 14. If 2/5x equals 10 then 1/5x equals. المسألة دي ليها أكتر من طريقة حل. أبسط حاجة إن أنت تجيب قيمة x من الإيكويجن الأولى اللي هي 2/5x equals 10، وبعد ما تجيب منها قيمة x بتعمل substitution، بتعمل تعويض بقيمة x في الإيكويجن التانية اللي هي 1/5x equals. فهنا هجيب قيمة x ازاي؟ 2/5x يعني 2/5 times x، ف 2/5 هوديها الناحية التانية بدل ما هي times تبقى divided، يبقى x equals 10 divided 2/5، يبقى هنا x equals 25، يبقى x طلعت ب 25. أعوض بقى بقيمة x في الإيكويجن التانية، هقول 1/5x اللي هي 1/5 times x، يعني 1/5 times 25 ده يدينا equals 5، يبقى x هنا equals 5، يبقى هختار 5. Number 15. The number that has no multiplicative inverse is. النمبر اللي ملوش multiplicative inverse، النمبر اللي ملوش معكوس في الضرب، ما اقدرش اجيب الريسيبريكال بتاعه، ما اقدرش اعكسه، اللي هو 0، فهختار 0. Number 16. Subtracting 1/3 from 4/3 gives. اما يقول subtracting يعني هعمل minus، و subtract from اللي بيجي بعد كلمة from هو اللي بيتكتب الأول في مسألة الماينس، فهقول 4/3 minus 1/3 ده هيطلع لي equals 3/3 اللي هو equals 1، فهختار هنا 1. Number 17 بيقول if 5x equals 20.
and xy equals 1 يعني x times y equals 1 then y equals. تعال نجيب قيمة x من الإيكويجن اللي هي 5x equals 20. يا ترى 5 times كام يدينا 20؟ كام ده اللي هو x؟ فx هنا هتكون عبارة عن 20 divided 5 يبقى x هنا equals 4. تعال المعلومة التانية بيقول x times y equals 1 يبقى لازم هنا الواي تكون المالتيبليكاتيف انفرس بتاع الاكس علشان المالتيبلاي بتاعهم يدينا 1. فهنا الواي is multiplicative inverse of x وهنا x equals 4 فالواي هتكون 1 over 4 لان 4 times 1 over 4 يطلع لي 1 فهختار هنا 1 over 4. If x over y equals 4 over 5 then 5x over 4y equals. تعال نمسك الأول 5x over 4y. 5x over 4y هي عبارة عن 5 over 4 times x over y. لأنها في المالتبلاي بعمل numerator by numerator و denominator by denominator. فأنا هرجعهم لأصلهم فهتكون 5x over 4y هي equals 5 over 4 times x over y وهنا x over y قايل لي إن هي equals 4 over 5 فهو عاوز يعمل 5 over 4 times 4 over 5 والاتنين زي ما انت شايف ان واحدة عكس التانية ان واحدة multiplicative inverse بتاع التانية فهيكون الإجابة equals 1 فهختار 1. Number 19. The number of rational numbers laying between 2 over 5 and 4 over 5 is. عدد rational numbers اللي between two rational numbers اللي هو 2 over 5 و 4 over 5 طبعا ده عدد ملوش نهاية. أي two rational numbers ما بينهم أعداد ملهاش نهاية فهختار هنا infinite number اللي هي letter D. Number 20. If 4 over 7 times x equals 4 over 7 then x equals. x هنا ما أثرتش على 4 over 7 طلعت نفس الإجابة 4 over 7 فx هنا لازم تكون equals 1. Number 21. 75% 0.3 وهنا 0.3 repeating decimal يعني ال 3 بتتكرر لأنه حاطط نقطة فوق ال 3. طيب 75% أحطها على الكالكوليتر وأدوس equal هتطلع 3 over 4 أخليها decimal اللي هي equals 0.75 وهنا 0.3 هنا الهول نمبر 0 وهنا الهول نمبر 0 وهنا 10th 7 وهنا 10th 3 خلاص يبقى هي 10th بتاعها 7 هي الأكبر لأن بعد كده هنا في 5 هنا في 3 فخلاص كده دي 75 دي 33 فالإجابة هنا هتكون 75% هي الأكبر أحط ناحيتها العلامة. Number 22. The rational number x over negative 5 is negative if x more than 0 less than 0 less than or equals 0 equals 0. هو بيقول ان x over negative 5 ده rational number و rational number negative. امتى يكون ال rational number ده negative؟ اما تكون ال x هنا مالها. اما اقول x over negative 5 فده معناه x divided negative 5 وانا عارف ان امتى الاجابة تكون negative اما يكون positive divided negative او negative divided by positive لازم يكون الساين بتاع النيوميريتور مخالف للساين بتاع الدينومينيتور عشان يطلع الراشونال نمبر ده نيجاتيف. اولا ما ينفعش يكون x هنا equals 0 ليه؟ لان لو x بزيرو فالراشونال نمبر هيكون equals 0 والزيرو ما هوش نيجاتيف ولا حتى بوزيتيف فليتر C وليتر D هنا مستبعدين. علشان الراشونال نمبر x over negative 5 يكون نيجاتيف لازم يكون النيوميريتور والدينومينيتور الاتنين اشارتهم مختلفة. الدينومينيتور تحت هنا نيجاتيف يبقى لازم النيوميريتور اللي هو x يكون بوزيتيف يعني اكبر من الزيرو فاختار لتر A ان الاكس مور ذان الزيرو لان بوزيتيف over نيجاتيف او بوزيتيف divided نيجاتيف يدينا نيجاتيف. Number 23 بيقول if 1 over 3 less than x over 6 less than 2 over 3 then x equals. مبدئيا الدينومينيتور هنا 6 هخلي برضو الدينومينيتور هنا 6 يعني هعمل باي 2 وفوق باي 2 يبقى هنا هيكون 2 over 6 وهخلي هنا برضو الدينومينيتور 6 يبقى هعمل باي 2 يبقى هنا 6 وهنا 4 يعني 4 over 6
2 over 6 و 4 over 6 أكيد هيكون ما بينهم 3 over 6، يبقى الإكس هنا equals 3، فأختار 3. number 24 وده آخر سؤال في التشوز. The number x over absolute value x minus 2 doesn't represent a rational number if x equals. هو بيقول إن x over absolute value x minus 2 لا يمثل rational number لو كانت الاكس بكام. امتى ده ما يكونش rational number؟ اما يكون الدينومينيتور تحت equals 0. امتى الدينومينيتور تحت يكون equal 0؟ اما يكون الاكس بكام؟ يا ترى كام minus 2 يدينا 0؟ 2 minus 2. بس خلي بالك x هنا حاططها في absolute value، يبقى x هنا كانت ب 2، 2 minus 2 يدينا 0. وحتى لو الاكس هنا كانت بنيجاتيف 2 فهيكون برضو الابسوليوت فاليو بتاع نيجاتيف 2 equals 2 و2 minus 2 equals 0. فهنا الاكس بوزيتيف 2 or نيجاتيف 2، الاتنين هيدينا 2 minus 2 equals 0. فبالتالي ده مش هيكون rational number لو كانت x بوزيتيف 2 or نيجاتيف 2، اللي هي الإجابة letter D. بعد كده عندنا complete questions اللي هي مسائل complete. number 1 the additive inverse of the number 5 to the power 0 is 5 to the power 0 ده equals 1. أي حاجة ما عدا 0 طبعا. power 0 ده بيكون equals 1. حط على الكالكوليتر 5 to the power 0 هتطلع لك 1. مين الاديتيف انفرس بتاع ال1؟ غير الساين بتاعة ال1 هيبقى الإجابة negative 1. Number 2 the additive inverse of the number absolute value negative 3 over 4 is. هنا absolute value بتاع negative 3 over 4 3 over 4. مين بقى additive inverse بتاع 3 over 4؟ اللي هو هيكون negative 3 over 4. Number 3 2 over 5 times x equals 1 then x equals. طالما 2 over 5 times number ادانا 1 يبقى 2 over 5 اتعمل لها times الريسيبريكال بتاعها او المالتيبليكاتيف inverse اللي هو 5 over 2، فهكتب 5 over 2. بعد كده 20% minus absolute value negative 1 over 5 equals. حطها على الكالكوليتر زي ما هي، الإجابة هتكون 0، فهكتب 0. بعد كده number 5 if 3 over 7x equals 3 then 5 over 7x equals. هنا هجيب قيمة x هودي 3 over 7 الناحية التانية هتبقى x equals 3 divided 3 over 7 equals 7. يبقى ال x equals 7. هعوض هنا بالx equals 7 يعني 5 over 7 times 7، ده هتطلع لي equals 5، فالإجابة هتكون 5. 1 over 3 equals as a recurring decimal. recurring decimal اللي هو repeating decimal. هكتب 1 over 3 على calculator وادوس equal، فهيكون equals 0.3 وال 3 هنا بتتكرر، فهكتب كده 0.3 واكتب فوق ال 3 نقطة على إن هي بتتكرر. Number 7 the multiplicative inverse of the number negative 1 is. عاوز الريسيبريكال بتاع negative 1 اللي هو 1 over negative 1 اللي هو برضه negative 1، فالإجابة هتكون negative 1. Number 8 x minus 3 over x minus 4 equals 0 then x equals. امتى الراشونال نمبر يكون 0؟ اما يكون النيوميريتور equals 0. امتى النيوميريتور ده equals 0؟ اما تكون x equals 3، لان 3 minus 3 equals 0. بعد كده number 9 if x plus 3 over x minus 7 belongs q then x doesn't equal. طالما قال ان ده راشونال نمبر belong ل q يبقى لازم الدينومينيتور تحت doesn't equal 0. امتى اللي تحت يكون equal 0؟ اما تكون x ب 7، فما ينفعش الاكس تكون equals 7، فاكس هنا doesn't equal 7 لان 7 minus 7 يدينا 0 وما ينفعش الدينومينيتور تحت equals 0. number 10 half equals percent. اي حاجة عاوز تخليها percent تعمل لها times 100. half times 100 يدينا 50%، فاكتب هنا 50، يبقى half equals 50%.
Number 11. The multiplicative inverse of the number absolute value negative 5 over 7 is absolute value of negative 5 over 7 اللي هو 5 over 7. وهو عاوز المالتيبليكاتيف انفرس بتاعه، يعني هات الريسيبريكال اقلبه، فالإجابة هتكون 7 over 5. Number 12. The multiplicative inverse of the number negative 7 to the power 0 is. احنا اتفقنا ان اي حاجة باور 0 معانا طبعا 0 باور 0، ان اي حاجة باور 0 equals 1، وهو عاوز المالتيبليكاتيف انفرس بتاع ال 1 اللي هو برضو 1. Number 13. If x equals 10 over 3 and y equals 5 over 3 then x divided y. امسك x اللي هي 10 over 3 على الكالكوليتر، اكتبها 10 over 3، اعمل لها divided، اكتب divided 5 over 3 ودوس equal، الإجابة هتكون equals 2. Number 14. If a over b equals half then 2a over b. a over b ده rational number numerator a denominator b، وهو عاوز ان يعمل النيوميريتور اللي هو ال a يعمل له times 2. a over b ده equals half. امسك الهاف اللي هو فيه فوق النيوميريتور 1 اعمل له باي 2. ليه؟ لانه عاوز a over b اللي هو الهاف يعمل للنيوميريتور بتاعه times 2 اللي هو كاتب هنا 2a، فهعمل 1 times 1 2، فالاجابه هتكون 2 over 2 اللي هو equals 1، لان انا مسكت ال1 ده عملت له times 2 لانه عاوز 2a. 2 times 1 equals 2 يعني 2 over 2 equals 1. Number 15. 0.555 اللي هو repeating decimal اللي هو هيكون 5 over 9. اكتبه زي ما هو على calculator 0.555555 minus absolute value negative 1 over 9 اللي هو 1 over 9، فالإجابة هتكون 4 over 9. هكتب هنا 4 over 9. Number 16. The sum of any two rational number and its additive inverse equals. مجموع أي rational number مع ال additive inverse بتاعه بيكون equals 0 اللي هو ال additive identity، فهكتب هنا 0. Number 17. If x plus y equals y plus x equals y then x is called an additive. خلي بالك هنا x ما أثرش على الواي، هي x بلس y طلعت y، أو y بلس x برضو طلعت y، فالx هنا لازم يكون 0، و0 بنسميه additive identity element، فهكتب هنا كلمة identity. Number 18. If 4 over 5 plus x equals 0 then x equals. أي rational number plus ال additive inverse بتاعه ده بيدينا 0، فx هنا هي ال additive inverse بتاع 4 over 5. additive inverse يعني غير الساين بتاع 4 over 5، فالإجابة هتكون negative 4 over 5. وآخر حاجة هنا في مسائل الكومبليت the number which is equal to its additive inverse is. العدد الراشونال اللي هو equal الاديتيف انفرس بتاعه اللي هو هنا 0. ليه؟ لأن 0 الاديتيف انفرس بتاعها 0، ف0 equal 0. بكده أعزائي المشاهدين وصلنا لنهاية درس النهاردة، عرضنا فيه أهم مسائل تشوز وكومبليت اللي موجودة في يونت 1 مع ملخص سريع ليونت 1. يا رب يكون الفيديو عجبكم. لو انت اول مرة بتشاهدني معاك مستر ايمن، ارجو الاشتراك في القناة وتفعيل الجرس للكل عشان يوصلك كل جديد والاعجاب بالفيديو. شكرا لكم جميعا، بالتوفيق لكم يا رب.